It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night underneath the mistletoe. And I've gotten you a present that I put under the tree. Hello amigos, فاشكو كاملين بخير؟ قولي دوي شوي on se retrouve اليوم pour un nouveau vlog كما وعدناكم غنحاولوا نحطوا كل نهار فلوج ولا ماكسيموم نهاريا نهار لا. اليوم نهار كبير، النهار ديال ديسمبر اللي هو واحد النهار ما عرفتش واش نتوما عارفين ولا ما عارفينش. واحد النهار ناري ماذا اقول الشهر هاد الشهر ديال ديسمبر عندنا فيه وعندي حتى انا فيه بزاف ديال الحفلات. ما عرفتش عرفتوا انا عندي الانيفرسير ديالي فيه، كاين الانيفرسير ديال فين تزوجنا انا وياه، كاين فيه راس العام، كاين فيه نويل وبزاف ديال الحوايج. دونك هادشي كله داكشي علاش غنحاولوا نبارطاجيو معكم بزاف ديال لي فلوغ اللي غادي يكونوا زوينين. بون دابا حنا اون كونفينمون دونك ولكن مي فريمون نبارطاج معكم هكاك الحياه، شي حوايج زوينين في الدار تيوصلونا شي لعيبات هذا نوريكم كلشي وصافي ان شاء الله يعجبكم هاد الفلوغات. اكزاكتومون. دونك اليوم غادي نديرو غنعاودو الديكور ديال الدار. الوغ في الفلوغ اللي افون شفتو باللي قلبنا الصالون ايتو اي وجدنا بلاصه ديال لو سابان بوغ الناس اللي متابعين معنا لي زافونتور. انا بونس مازال ما نوريوش، لا غنوريو غير لي ديكوراسيون نويل، كل حاجه فين حطيناها. نويل غنوريوهم اي لو روم تور، لو هاوس تور، لابارتمون تور. هذاك غادي يكون ان شاء الله بوحدو تري بروشينمون تاو. والصراحه مزيان اللي جات هاد الفكره باش تبدل سميتو، حيت دابا لا كونسيبسيون ديال لابارتمون ديالنا كانت بواحد الطريقه وحنا كنا مبلين بواحد الطريقه اخرى ما كانتش زوينه. دابا كانت زوينه غير دابا عجبني. لا اكسبلوتي اون لا والله دابا انا عاد وليت البارح في راسك اول مره جلست وريحت تفرجت معاهم. سي فري مهدي ما كانش سي فري كيجلس في الصالون ما كانش كيعجبو. دونك غادي نوريكم هادشي كيفاش ولا بغينا في الفلوق اللي فات غير بوغ الناس اللي ما شافوش الفلوق اللي فات. كونسيبسيون فيت في. دونك هي الدار كيفاش ولات تجي كتدخل كتلقى الصالون داير بحال هكا وداير ليه عاطي يعني فاش كتكون مريح انت هنايا كيبان لك داكشي اللي كاين على برا او ميم طون فهمتي كتقدر تفرج داكشي. المهم هنايا الطبله قلبناها كانت هي هكا رديناها بحال هكا درنا لها الزريبيه ديالها وداكشي. الصراحه عطى واحد ليسباس كبير بعدا للدار. وهنايا هاد اللعيبه اللي جاتني واعره الصراحه اللي قالتينا بحال هكا فراش الكانابي اون دياغونال. Qu'est-ce que tu fais? Elle découvre les décorations donc guys راه شو سبحان الله على دوك العينين راه غي يفون توجور هي راه بصح هي حاضره الصافن. جايز غنوريوكم شنو عندنا هنايا. شو عينيها تبارك الله. او ماي جاد احمق هذا المشيشه. لينا الصافن جايز. هنا عندنا لي ديكوراسيون من عند كنديان تاير. سي ان بارتناريا من عند كنديان تاير. Ils nous ont gentiment offert les plus belles décorations ديال نويل pour هاد العام pour décorer la maison باش فريمون ندخلوا داك ليسبري ديال نويل في الدار. اي دوكو غادي نوريكم هادشي كامل. اي با سي بارتي نديرو لا موكسين انصامبل. يلا ليتس جو. انت مازال ما شافتش داير. انا اللي اختاريت. يلا سير. الوغ اول حاجه عندنا هي لي كورون دو نويل. دونك هادو سي دي كورون كيدارو اون انتيريور. لا هادو ديال الانتيريور كيشعلوا بالضوء قلت غنديرهم تما. هادو ديال الداخل. هادو ديال الداخل. غنشوفوا كيفاش غادي يطلع هادشي. المهم دابا غادي نوريوكم من بعد غنشوفوا هادشي كيفاش غادي يطلع. كيفاش كيجيو انتما نشوفوا. صراحه زوين ديال الانتيريور هادو ماشي ديال الاكستيريور. لا زوين جيم بيان كاينين جوج دونك هاهم هادو. خلي هادو زيد. انا هادو الصراحه اللي شفتهم في الكراتين ديالهم وريهم. هادو اون فيت سي دي كادو دو نويل إلوميني. هاهما دوك كيفاش كيجيو تحت السابان. تحت السابان. واه يجي واعر. اكزاكتومون. كنت باغا ناخذ واحد لو بونوم دو نيج كيت إلومينا اي تو مالوغوزمون يافي بلو دو ستوك وصلنا شويه معطلين. مي فوالا دونك هادو كاينين ثلاثه تاع لي كادو إلوميني كيجيو تحت السابان. دونك هادو حتى هما بيان سور الوغ كاينين لي بول. كاينين هاد لي بول هادو الكبار وعاد كاينين لي بول سبيسيال اللي غادي نوريكم ابخي. دونك خديت هادو انا ديما هذا هو لو تيم اللي كندير في السابان. كندير بلون دوري ارجنتي سي جولي. دونك كاينين هادو وستهم هادو باسكو هادو فريمون واعرين. شوف كي دايرين من الداخل فيهم بحال دي فيلامون ارجنتي. سي كانون. لا واعرين. الوغ خديت هادو سي دي فوي غنديرهم في شي فاز يعطيو بحال ان بوكي. وي يجي واعر. الوغ المعقول جلس. دابا هادشي هو ديال لا ديكوراسيون ديال الصاط. هادشي هو المعقول. هادشي هو المعقول. تيبان ليا جلس. نعلقو تنكونوا. لا خصنا نبينوهم بحال هكا باش تعطيني الراي ديالك. كيفاش نجلس؟ اجي جلس في الارض جلس حدايا. الوغ خديت هاد لي بول هادو. شوف كي دايرين. عرفتو لي بول ديال كنديان تاير كي دايرين واعرين. شوفوا كيفاش دايرين لي ديتاي ديالهم. خديت بلوزيور. خديت هادي ليفري هانتوما.
خديت منهم بليزيور انا غندير لكم وحده بوحده لانه فريمون داكشي واعر خديت بليزيور عرفتو كلشي كيطلق لي بايات غنرجعو كلنا بايتي شو واعرين شو الاورنمنتس ديالهم شحال فن مزيان تيبدعوا فريمون تيبدعوا سي مانيفيك راكم فهمتوا خديت بلون ارجونتي دوري شوفوا كي داير il est magnifique شوفوا لي ديتاي ديالو سي اون غيرلاند اللي خديتها بغيت نحطها فوق الموبل تيلي تجي هكا هذيك كتحط فوق لي بوفي فوق لي موبل تيلي اي تو نوريكم هادي شنو يدير مالك ناري خليتيني يا ميجي ما تخافش مني ما خاليها غنخوي ولا داكشي كامل غنحطوها واخا لا خصك تكحز ليجيرمون الفازه باش ما تطيحش كي جات جولي كيبان لي من هنا حيتاش بغيت فريمون نديرو دي ديكوراسيون نويل في طول لو صالون ما يجيش غير لو سابان محطوط وصافي انا خديت هادو تما باش نديرهم في هكا ان فاز جامي تشوف هادو فريمون زوينين الوغ خديت دي بيتي سابان هكا شوف واحد صغيور وواحد كبيبر pour le poser fin à ton avis فوق هاد لا طابل وي يلا حطهم شوفوا كيفاش غيجيو زوينين تما واحد هكا واحد هكا كاين هاد لي بولت هادو حمقوني سي دي ديكوراسيون شوف ما ديالو كي دايرين واعرين كيتفننوا عرفتو فريمون جيتي تري امبرسيوني دي دونوت هادي سي ان تروك واعر لقيتو عندهم سي كوا سا دابا هادي اون فيت كتبرونشي فيها لو اندر ذا تري عرفتي ديالاش سي ريموت بور طون سابان كتبرونشي فيها السابان وكتقاد فيه لوغير ا ديستانس بلا ما تبقى كتحنا كتخشى بين لي برونش باش ديبرونشي ولا تعاود تبرونشي دونك هادي خاص السابان يكون يتخشى فيها لو سابان لي زيليميناسيون ديالو فاش تبرونشاو هنا غيتخشاو في هادي غيتخشاو في هاديك واو فيها تيليكومون فيها تيليكوم طق ما تبغيش على وقت ما تبغي تفهم الله اكزاكتامنتي شوفوا كيفاش هادي فريمون واعره ما عمري شفت بحالها فشي بلاصه اخرى بون في الكندا انا جو سي با انا تيليكوموند اون فورم دو سابان حطها غير فوق تما باش بغيت شيرو داكشي بيان سور حتى غادي تشوفوا كيفاش غنديكورو السابان بعدا هادشي اللي جبتي يطلع واعر السابان لو ميور بور لا فان شنو جبت انا اباريا بوب كورن اباريا بوب كورن ديال الريح خليه ينفس هذا بلا زيت دابا بلا زيت كيطلع لك البوب كورن هيلتي فين نحطوها هادي هادي شحال كان دايره هادي كان دايره جايز $15 سي با شير كانت اون بروموسيون دونك allez-y profitez-en دابا راه دايرين كاع الالكتروميناج كنديرين تاع دي بروموسيون دو فولي انتوما جبتو صافي بقى هنايا غير لي بيل ودابا اون فا اتاكي لو سابان بيبي خصنا نخرجوا السابان من داك الديبارا من داك البلاكار المعلوم ديالنا نرجع ما سمعني عندنا واحد البلاكار معلوم فيه لو بورديل سمعنيش عندنا واحد البلاكار معلوم فيه لو بورديل اي حاجه ما كنلقاوش فين نديروها كنلوحوها في داك البلاكار اي لو سابان كاين تما هذا كنخصص ليه نهار انت غتخصص ليه نهار غادي خصنا يخصنا ماشي انت اللي غتخصص لينا الو ما خصناش نبداو منو لو سابان باسكو السابان مخشي فيه صافايت غالير ها هو ديجا نص السابان الاول راني جبتو لحقاش كان لتحت كان في الكابانو مي سينون لو ريست راه كاين في داك البلاكار غادي نمشيو نجبدوه on va monter le sapin ensemble et on va le décorer ensemble c'est parti let's go to the ocean yeah let's go outside we can hang out on the beach without freezing yeah isn't that amazing in Christmas we'll be chilling and having a good time doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring it will always be Christmas in my
Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Oh, and the sun said it is just getting better on a blanket with the skyline painted in blue. Ooh, yeah, that's what we do. We'll be chilling and having a good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sanctuary. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. Here we go. All right. Now this Christmas, we're gonna dance. We're gonna dance, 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 come on. Dance. We're gonna dance, dance, have a good time. Dance, dance, all night long. We're gonna dance, dance, and have a good time. I think Santa's gonna come and join us in this song. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sanctuary. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. زاميغوس انتوما كنت غادي راجع في حالي لبيتي عادي فهمتي ترونكيل كندوز كنلقى اون فول شوفوا واش كتبان لي شوفوا واش كتبان لكم شي حاجه هنايا شوفوا واش كتبان لكم شي حاجه هنايا ايه سالو اي اون تو فوا كنشوفوك هذه فين تخشى frère elle est bizarre hein صربيه ouais كتجي تحت الصربيه qu'est-ce que tu fais mais qu'est-ce que tu fais hein الله يسر qu'est-ce que tu fais hein الله يسر الله يسر ouais الله يسر راه هاد مشاتي فريمون صبيطه. Alors les amis qui m'achètent هو the final results ديال لو بو صالون فريمون جات شي واعر شوف راه كيمكرشخه راه يلاه كانت تحت الزربيه. Alors je vous montre ها هو هذا لو بو سابان هاد لي كادو فريمون ils ont tout changé c'est incroyable شي حاجه واعرين. لو بري ديالهم قيلا ils ont coûté قيلا شي $60 شي حاجه بحال هكا je me rappelle pas exactement mais je pense que دايرين في les alentours des $60. Après les boules et tout sur Canadian Tire كتلقاوهم vers les $3 بحال دابا هادي تكون $3 هادي ب $5 هادي $3 هادي $3 aussi des trucs بحال هكا ça coûte في les environs ديال $3 و les grosses boules qui font les ornements كثار سي في les environs ديال $5 بحال هادي etc. Mais صراحة c'est magnifique. عرفتوا عطا واحد لو شارم incroyable للدار et on a très bien fait de changer la disposition ديال لو صالون. الدار فريمون ولات كتبان دار زوينة كوا فريمون. غنوريكم كيفاش كتعطي من هاد الجهة. بون بوبي انا وجدت ليه هنايا البلاصة ديال الخدمة هذا بوبي غتشرب ليا منه غنحيدو فوالا. شوفوا بعدا هذا مسكين جبتو من المغرب حيدتو لقيتو كله مهرس. بون هنا هذا خصنا نديرو ليه المونطاج سي واحد لو بلاطو ان فيت كيجي بحال كومبلكسي 3 ايطاج فيه لي لوميير بور لانيفرسير ديال مهدي ايتو. هادي ديال البوبكورن غنديرو بها البوبكورن دابا شويه صافي. حطيت ليه هنايا باش غادي نخدم صافي اون فا اتاكي الخدمه. مهدي راه مشى للبيرو باش هو كيقاد لي كوموند وانا كنقاد ليهم لي ليبلز ديالهم فوالا. يا دي بوبيتو خانزه. مهدي اوسي قاد واحد البيتزا هنايا دونك هذا الطرف ديالي بقى هنايا تناكلو نحطو حدايا ناكلو. سينو فوالا هادي حقا جبناها لهنايا لاسبيراتور تا درناه من هنا. انا غادي نشعل لكم الضو باش يبان لكم لو شارم لي عطا سي فريمون ترو بو. تا هاد لي فوس فلور كيما قلت لكم قبيله خديناهم من كنديان تاير. لا غيرلاند لومينوز اوسي شوف الطبيله تاعي كيفاش جات فريمون مانيفيك. هادو سي دي شوكولا فيريرو هوب صراحه سي بو. هذه هي لافي اللي عندي. واش كنكون جالسه كنتفرج اي تما كما قلت لكم راه غادي نديرو ان غيدو
مي الصراحه ديالله سي تري جولي سي تري بو جيم بوكو. دابا ما كرهتش غير هاد لا غيرلاند هادي اللي هنا، ندور على اون غيرلاند لومينوز رقيقه باش تبقى تشعل الضو، باش بلا ما نشعل هادي نعطي لومبيونس غير بهذا، وندور حتى هذا بون غيرلاند لومينوز نبقى نشعلو باش يعطي بلوس دو شارم وكيعطي فريمون داكشي زوين. اي سينو صافي هادشي اللي كاين. ميدي tu attaques le boulot. Yes. Mimi بدا يلا سيركل بدا tu attaques le boulot. انا جو attaquer دابا. اي سي بارتي. لا بدا افون ندير لي شي حاجه نتفرج فيها نتونس بالتلفازه. نشوفو كيسكو فا ريغاردي. انا اليومات انا كنتفرج بزاف لي فلوغ ماس، دونك غنديرو ان فلوغ ماس ولا تيلي رياليتي نتلقاهم فون ونبدا الخدمه. نعمل لي بتي بروبليم عندهم علاقه بالخدمه. كان خاص لا بيرسون اللي خدامه معنا في البريباراسيون دو كوموند تجيب لينا لي زامبريمونط، مالوغوزمون الا اوبليي دي بيس. دونك هذا مهدي يفا بارلي. حقا راه مازال ما وصلوش الليبلز، جو بونس يوصلوا ديما. What are you doing? انا يلاه ساليت دفا اون فيت حنايا كنخدمو اون ميم طون كنديرو بلان دو شوز. دونك اون ايد الناس اللي كيقادو معنا لي كوموند في لا بريباراسيون دو كوموند، لحقاش في البلاك فرايداي اون ا reçu. En plus de ça, on est confiné et ça nous fait hyper plaisir de faire ça. À part ça, on est obligé de mettre la main à la pâte لحقاش les préparateurs de commande ديالنا ما بقاوش كيقدروا يوجدوا كلشي، وتعطلنا بزاف à cause du Covid في اللابوراتوار ديالنا. دونك بزاف ديال الناس تعطلوا عليهم مساكن لي كولي. ils ont été super compréhensifs وتسناو داكشي ديالهم. دونك انا بور لي ريميرسي غير واخا ا بيتيت ايشيل كنكتب لهم ان بتي مو في لي كارت. المهم لي كوموند اللي دازو بيني ديا كنحاول كاملين نكتب لهم هكا ان بتي مو. بحال دابا هادي مريم مسكينه صافي ان مو هي كتسنى بلوس ميم دان مو هي كتسنى سون كولي ا كوز دو كوفيد. زعما الصراحه وي ار سو سوري وي ار سو سوري. وي ومسكينه الا شي حاجه اللي خرجت من الاستطاعات ديالنا، ولكن حنا هادشي ما كنبغيو كاع نبينو، كنبغيو كاع نقولوه، كنبغيو كلشي يكون مزيان، كلشي يكون زعما ساتيسفي. سي لي زاليا دو ترافاي. كوفيد مالوغوزمون ضرنا بزاف من هاد الناحيه، مي الحمد لله اون ايسي كوميم دو جيري. دابا مريم اون لوي اجوتي ان بتي كادو في سون كوفري، كتبت لها ان بتي مو غادي نوجدوا ليها لو كوفري ديالو باش نصيفطوه او بلو فيت. ليتس جو. Let's go outside. The snow is falling down and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me, with a smile as quirky as mine. We're holding hands to keep each other warm while we stand and watch a choir performing all the Christmas songs that we love. Yeah, all the Christmas songs that we love. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. 'Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. So beautiful.